بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات أينما كنتم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يتجدد لقاؤنا في هذا المكان الجميل مرة ثالثة، رابعة في الحقيقة، مرة رابعة بعد الفيديو الذي نشرته عن نزول الأمطار وأنا في هذه المغارة. هذه المرة الرابعة التي نلتقي فيها في هذه المغارة لأتحدث عن نفس الموضوع، إشكالية الجدال الدائر حول مدى كروية الأرض أو تسطحها، وقد تطرقت إلى عدد كبير من المعلومات العلمية وكذلك المتعلقة بطريقة فهمنا لكتاب الله سبحانه وتعالى وللآيات المتحدثة عن ذلك. اليوم سأتحدث عما قاله علماء الإسلام حول هذا الأمر، وأقرأ لكم بعض النصوص الجميلة في هذا الميدان، وهي مجرد اختصارات فقط لأن المقام لا يتسع لذكر كثير مما قاله علماء الإسلام عبر الزمان وعبر الأحقاب. أيها الإخوة الكرام، استقر في وعي علماء الإسلام أن ليس هنالك من تناقض ما بين العلم الحق وما بين الدين الحق، ما بين صريح النقل وصحيح العقل، ليس هنالك من اختلاف ولا تناقض. وبذلك نظروا إلى العلم بأريحية، بل برعوا في جميع العلوم الأرضية. كان علماؤنا من علماء الإسلام من الفقهاء ومن المفسرين، في نفس الوقت تجد كثيرا منهم كان فيزيائيا وفلكيا ورياضيا وجغرافيا، يعني علوم كثيرة كانوا موسوعين في علومهم، ولم يجدوا ذلك متناقضا أبدا مع ما يقرره العلم. بل إن علماء الإسلام كانوا من الانفتاح، بحيث يقابلوا حتى الفلسفات التي كانت ترد من بلاد الإغريق وبلاد اليونان، فقبلوا منها ما هو صالح وردوا ما هو غير صالح. فكيف بالعلوم الأرضية التي تقوم عليها البراهين الحسابية والهندسية والرياضية؟ هذه الأشياء كانوا يرحبون بها بعد أن يعملوا عقولهم فيها، قبلوا ما هو صحيح منها، ولذلك برعوا أكثر من كثير من الشعوب الأخرى في هذه العلوم، علوم الهيئة والعلوم المادية. أيها الإخوة الكرام، لنلقي نظرة عما قاله علماء الإسلام فيما يتعلق بالأرض وهيئة الأرض وهيئة الشمس وهيئة الكواكب. كل هذا تطرقوا إليه في كثير من الأحيان من خلال تفاسير القرآن الكريم، من حيث وقوفهم على آيات القرآن واضطرارهم إلى تفسيرها تفسيرا يطابق الواقع. سأعرج على الإمام ابن حزم الظاهر المتوفى سنة 456 للهجرة 1064 ميلادية في كتابه الفصل بين الملل والنحل. هذا كتاب مشهور. يقول في المجلد الأول صفحة 349، يقول منصه: إن أحدا من أئمة المسلمين المستحقين لاسم الإمامة بالعلم لم ينكروا تكوير الأرض، ولا يحفظ لأحد منهم في دفعه كلمة، بل البراهين من القرآن والسنة قد جاءت بتكويرهما. قال تعالى: يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. فأنتم ترون أنه يقطع بأنه ليس هنالك من عالم ذي شأن قد عارض كروية الأرض أبدا. فهذا ابن حزم الذي عاش قبل مئات السنين يتحدث عن علماء سبقوه لم يجد بينهم من يعارض كروية الأرض. واليوم تجد الناس للأسف الشديد انساقوا وراء هذه الدعوات الهدامة، انساقوا وراء هذا الانخداع، يعني بنوع من التكبر العجيب، وتركوا هذا التراث الإسلامي العظيم. الآن لننتقل الإمام الغزالي الذي عاش في فترة مقاربة، الذي توفي سنة 505 هجرية 1111 ميلادية. يقول في كتابه تهافت الفلاسفة صفحة 81 ما نصه، قال: وهذا الفن لسنا نخوض في إبطاله. بعد أن تحدث عن كيفية وقوع الكسوف والخسوف كما نقل عن علماء سابقين من غير المسلمين، قال من هؤلاء الفلاسفة، يعني كما نقله وكما قاله وقرره بعض الفلاسفة القدامى، تحدثوا عن الكسوف والخسوف بأن يعني الطريقة العلمية التي يتفق عليه العلم اليوم
قال بأن في هذا الفن لسنا نخوض في هذا الكتاب، يعني تهافت الفلاسفة، لأنه رد على الفلاسفة في الأباطيل التي جاءوا بها، لكنه استثنى هذه الحقائق العلمية فقال إن مثل هذه الأشياء لسنا نريد الرد عليها أبدا. اسمع ما قال. قال: ومن ظن أن المناظرة في إبطال هذا هي من الدين فقد جنى على الدين وضعف أمره. يعني الذي يظن أن هذه الحقائق العلمية يعارضها الإسلام ويعارضها القرآن فقد جنى على الدين، هكذا فقد ظلم الدين وجنى عليه، يعني اقترف جريمة ضد الدين. هكذا يقول الإمام الغزالي أبو حامد الغزالي الذي عاش قبل مئات السنين، توفي سنة 505 للهجرة، 900 سنة هذه، هو يقول هذا الأمر. يقول: الذين يحاولون أن يضربوا نصوص القرآن بحقائق العلم هؤلاء يجنون على الدين. ولن يكون هؤلاء الشباب أحرص على دين الله وأغير على هؤلاء العلماء حتى يخرجوا علينا بمثل هذه الأفكار الغريبة. ثم يقول: وإن هذه الأمور يقوم عليها براهين هندسية حسابية لا يبقى معها ريبة. الله أكبر. يعني هذه الحقائق الحسابية والهندسية لا تبقى معها ريبة. هكذا كان علماء الإسلام ينظرون إلى العلوم البحتة، كانوا ينظرون إليها كمساعد على فهم ما في الكتاب وفي السنة، لأن الكل مصدره واحد، كل مصدره الله سبحانه وتعالى. العلوم الرياضية مستمدة من الكون والفيزيائية وغير ذلك. فأيها الشباب، تخلصوا من هذه النظرة الوسواسية من العلم، فإنها ليست صحية أبدا وتضر في منظوركم للكون والإنسان والحياة. ننتقل الآن إلى عالم آخر، ننتقل إلى ما قاله الإمام ابن الجوزي المتوفى سنة 597 الهجرة 1201 في كتابه المنتظم في تاريخ الملوك والأمم. في هذا الكتاب الذي يصل حوالي 25 مجلدا يقول ما نصه: لا اختلاف بين العلماء في أن السماء مثل الكرة وأنها تدور بكل ما فيها كدورة الكرة. ثم قال: وكذلك أجمعوا على أن الأرض مثل الكرة، وكذلك أجمعوا على أن الأرض مثل الكرة. أجمعوا يتحدث عن الإجماع، يعني اتفاق سائر العلماء أو كم من هائل من العلماء لا يعرف لهم مخالف، هذا هو الإجماع. أجمعوا على أن الأرض مثل الكرة، كان هذا قبل مئات السنين. ولننتقل الآن إلى جبل شم آخر من العلم، ألا وهو الإمام فخر الدين الرازي، هذا العلامة الموسوعي الذي كان عالما بالتفسير، عالما في اللغة، عالما في الفيزياء، عالما في الكيمياء، عالما في علم النجوم، وعالما في علم الفلك، عالما في الجغرافيا، كان موسوعيا، وتفسيره مفاتيح الغيب من أعظم تفسير القدامى التي قرأتها. كتاب عظيم جدا، تحدث عن أشياء علمية لم تكتشف إلا مؤخرا، وما ذلك إلا لأنه تعامل مع القرآن تعاملا منفتحا وليس تعاملا تحوم حوله الهواجس والوساويس من العلم. ماذا يقول هذا المفسر العظيم؟ يقول في المجلد 19 عند قوله تعالى: وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا. هو يشرح هذه الآية قال ما يلي: المد هو البسط إلى ما لا يدرك منتهاه. فقوله وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا يشعر بأنه تعالى جعل حجم الأرض حجما عظيما لا يقع البصر على منتهاه، لأن الأرض لو كانت أصغر مما هي عليه الآن لما كمل الانتفاع بها. وقال أيضا: والكرة إذا كانت عظيمة الحجم كان كل قطعة ترى منها ترى مسطحة. سبحان الله، لا إله إلا الله. فهو يمزج ما بين التسطيح وما بين التكوير، لأنه يراها تجل لمعنى واحد كما شرحته علميا قبل في الفيديو السابق، يراها واحدا، وهذا هو الواقع
الذي يجب أن يرقى إليه تفكيرنا وتفكير شبابنا. ولا تظنوا أن مجرد وجودكم في القرن 21 سيعفيكم من هذه المهمة، مهمة التفكير والتحصيل العلمي. فوالله لا يحضركم إلى هذا الزمن الحقيقي، الحضور الحقيقي، إلا ما تصلون إليه من مستوى ما وصل إليه العلم في زماننا، أن يكون لكم تصور مطابق لما توصل إليه العلم حاليا. أما أن تعيشوا بعقلية القرون ما قبل التاريخ وتظنون أنكم الآن أذكى ممن سبق لأنكم موجودون في زمن فيه الطائرات وفيه السمارت فون والآيفون وغير ذلك، فهذا في الحقيقة وهم وغرور يغريكم الشيطان بذلك. فهي دعوة أخوية لكم لكي تعيدوا حساباتكم. لنستمر لنرى ما قاله علماؤنا من السلف الصالح رضي الله عنهم. يقول الإمام الفخر الرازي في موضع آخر: ثبت أن الأرض كرة وأن السماء محيطة بها، ولا شك أن الشمس في الفلك، ومعلوم أن جلوس قوم بقرب الشمس غير موجود، وأيضا الشمس أكبر من الأرض مرات كثيرة. هذا الإمام فخر الرازي استنتج بعلومه أن الشمس أكبر من الأرض بمرات كثيرة. اليوم العلم يقرر أن الشمس أكبر من الأرض ب1,300,000 مرة، وهذا الأمر يمكن القيام الدليل والبراهين القاطعة عليه. وسبق أن تناقشت مع أحد الأمريكيين الذين يقولون بتسطيح الأرض ويقولون بأن الشمس صغيرة الحجم، هي أصغر بأكثر من 5% من الأرض، وهي ليست بعيدة في الفضاء، إنما حوالي 3,000 كيلومتر فقط، في حين أن العلم يقول بأن الشمس أبعد من الأرض ب150 مليون كيلومتر، أو ب8 دقائق فاصلة 33 ثانية بالقياس، قياس الضوء. قلت له: هل عندك أصدقاء في جزر الهاواي التي هي ولاية أمريكية الواقعة في وسط المحيط الهادي، والتي تبعد عن المكان عليه، والتي تبعد عن المدينة التي يتواجد فيها ماساتشوست، يعني في بوسطن في ماساتشوست على الساحل الشرقي للولايات المتحدة الأمريكية بحوالي 8,000 كيلومتر. قلت له: إذا كانت الشمس بهذا الصغر وكانت بهذا القرب منا، فعليك إذن حينما تشرق الشمس يكون حجمها صغيرا جدا بالنسبة إليك، فإذا ما غربت كان حجمها صغير أيضا. لماذا؟ لأنها قطعت مسافة طويلة، قطعت أكثر من 3,000 كيلومتر. 3,000 كيلومتر يعني ما هي إلا منطقة صغيرة تقطعها فوق الأرض. قلت له: اسأل صديقك الموجود في هونولولو أو في عاصمة الهاواي، واسأله أن يصور لك الشمس حينما في 10 صباحا، والتي تكون عندك تميل إلى المغيب، وصور أنت هذه الشمس وقارن بين الصورتين. هل تجد اختلاف؟ لن تجد اختلاف، ستجد أن حجم الشمس هو، مع العلم أن المسافة بينك وبين صديقك 8,000 كيلومتر. فلو كانت الشمس بهذا الصغر لظهرت لك صغيرة جدا وهي تغرب، وظهرت له كبيرة جدا وهي فوق رأسه لأنها قريبة منه، وليس هنالك أثر لهذا، بل الشمس يبقى حجمها هو. اللهم حينما تكون تغرب، وهذه ظاهرة تتعلق بما يوجد في الغلاف الجوي من ما يعلق فيه من ذرات ومن رذاذ الماء فيكبر حجمها. هذه مسألة يعرفها الناس جميعا. إذن معنى هذا أن 8,000 كيلومتر ليست بشيء، هي مسافة مهملة بالنسبة لبعد الشمس ولكبرها، وهذا هو الواقع. وهذا ما يقرر الفخر الرازي حينما يقول: والشمس أكبر من الأرض بمرات كثيرة. الله أكبر على علمائنا، والله أكبر على شبابنا الذين تركوا كل هذه الذخائر العلمية العظيمة في تراثنا وذهبوا يلهثون وراء هؤلاء المغرضين الجهلة الذين وراء هذا الذي يروجونه مصالح مادية ومصالح مذهبية ودينية لهم. فاتقوا الله في عقولكم يا أيها الشباب. لنلتقي الآن إلى الإمام شيخ الإسلام ابن تيمية. ابن تيمية هذا الذي توفي سنة 728 للهجرة، يقول في المجلد السادس من موسوعته مجموع الفتاوى، يقول: لا أعلم في علماء المسلمين المعروفين من أنكر ذلك، أي ما أنكر
كروية الأرض وكروية السماوات حول الأرض، يعني أن السماء مطبقة على الأرض من جميع الجوانب، فهي على هيئة كرة أيضا، وهذا ما يقوله العلم. فلا معنى للفوق والتحت في الفيزياء إلا في منطقة تسودها الجاذبية، لأن الجاذبية هي التي تحدد الفوق والتحت. أما حينما تخرج من سلطان الجاذبية فإن الكون ينفتح أمامك على مصراعيه، وهو عبارة عن كرة تحيط بالأرض وتحيط بالمجموعة الشمسية وتحيط بمجرات درب التبانة وتحيط بكلاسترز أي مجموعات المجرات الأخرى، وهكذا. وما زال العلماء يكتشفون كل يوم حقيقة عن هذا الكون. يقول إذن الإمام ابن تيمية: لا يعلم ما بين علماء الإسلام من يجادل في هذه الحقيقة. ومن الأدلة التي استعملها قوله تعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. كل في فلك يسبحون. وترجمان القرآن ابن عباس يفسر هذه الآية كل في فلك يسبحون أي في فلكة، والفلكة هي التي تكون في المغزل، في قاع المغزل، وتكون على هيئة كرة. وقد استدل الإمام ابن تيمية بهذه الحقيقة على أمرين اثنين: أولا على دوران الأرض لأن المغزل يدور، وعلى شكل الأرض لأن الفلكة هي شكل كروي. وقال: وهذا صريح في الاستدارة والدوران. وقال أيضا: والليل والنهار وسائر أحوال الزمان تابع للحركة، فإن الزمان مقدار الحركة، والحركة قائمة بالجسم المتحرك، فإذا كان الزمان التابع للحركة التابعة للجسم موصوفا بالاستدارة كان الجسم أولى بالاستدارة. حينما كان يفسر قوله تعالى: يكور الليل عن النهار ويكور عن النهار عن الليل. وفي هذا النص لو تأملتموه تجدوه يتكلم عن ما يسمى بظاهرة الزمكان، الذي يقال بأن ألبرت إينشتاين أو أستاذه هيرمان هما اللذين اكتشفا هذه الحقيقة، Space Time Continuum، هذا هو اسمها العلمي. في حين أن الإمام ابن تيمية يتحدث عن هذه الظاهرة بكل تفصيل، يقول بأنه لا انفكاك للزمان عن المكان، وأن أحدهما يقوم على الآخر، وكل ذلك انطلاقا من قوله تعالى: يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، فدمج ما بين الحركة الزمنية وبين الحركة المكانية. قال أيضا: ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت في سورة الملك، فسر هذه الآية على أن الأرض كروية. كيف ذلك؟ قال بأن كل ما يشاهد في هذا الكون من أجرام سماوية، من شمس وقمر وكواكب زحل وعطارد والزهرة والمشتري وغير ذلك من الكواكب، من كواكب المجموعة الشمسية أو غيرها من الكواكب الأخرى، كلها تبدو مكورة على هيئة كرة. فلماذا تصبح الأرض مستثناة من ذلك وغير كروية، في حين القرآن يقول: ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت؟ فلو كانت الأرض على الشكل الذي يقول به هؤلاء الخرافيون لكان هنالك تفاوت في الزوايا والأضلاع كما يقول ابن تيمية نفسه. وهذا ما يقوله علماء الفيزياء الآن، يتعبون أنفسهم لكي يوضحوا لهؤلاء التسطيحيين، يقولون لهم: لماذا تستثنون الأرض؟ ألسنا نرى القمر وهو مكور، والشمس وهي مكورة، والنجوم والكواكب الأخرى وهي مكورة؟ صور واضحة أصبحت تنقل إلينا الآن. للأسف الشديد هنالك شباب يغفلون عن منن إلهية بينهم، هي مثلا أنهم يستطيعون أن ينظروا إلى الأرض نظرا مباشرا، يستطيعون أن يركبوا هذه المراكب الفضائية كأنهم راكبون فيها، حينما يأتيك البث المباشر للمركبة الفضائية الدولية وهي التي تدور في مدارها حول الأرض وتصور تصويرا مباشرا. ادخلوا عليه، اكتبوا في الانترنت ISS يعني International Space Station Alive، يعني البث المباشر، وستأتيكم الصور مباشرة. الآن تستطيعون أن تدخلوا إلى ذلك. تفوتون هذه الفرصة أيها الشباب، وما ذلك لأنكم أغلقتم على أنفسكم زنزانة من الظلمات المؤامراتية. اعتقدتم بأن كل ما هنالك من علوم هي مؤامرة في مؤامرة. هذا في الحقيقة لم يسبق أن كان في عالمنا الإسلامي، إنما عادانا به وعادى شبابنا
هذه العدوى جاءتنا من هؤلاء المسيحيين. لماذا؟ لأن تراثهم يقول ذلك. هم حاربوا العلم في أوروبا، قتلوا العلماء، أحرقوهم أحياء في الساحات، حرضوا عليهم الجماهير واتهموهم بالزندقة. لماذا؟ لأنهم اكتشفوا شيئا يخالف أهواءهم وما سطروه في كتب الله من تزويرات. فحرروا أنفسكم أيها الإخوة، أيها الشباب، حرروا أنفسكم من هذه الخديعة الكبرى التي تسيطر على عقولكم. أيها الإخوان، أيها الشباب، المؤهل لتفسير القرآن الكريم هم العلماء، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. ويقول: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. ويقول: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. ولنختم هذه السلسلة من العلماء بما قاله وقرره الإمام محمد بن أحمد البيروني المتوفى سنة 362 للهجرة، منذ مئات السنين. هذا قام بشيء عجيب، وكان متخصصا في شتى العلوم، وهو أول من قال من افترض خطوط العرض والطول لكي يحدد المسافات، وهو الذي أضاف كثيرا من إصلاحات الاسترلاب الذي يستعمل في معرفة النجوم ومعرفة المساحات. وقد اكتشف طريقة خاصة به لمعرفة محيط الأرض، حيث استعمل جبلا وغروب الشمس، وقام بعملية حسابية معقدة توصل بها إلى معرفة محيط الأرض بدقة عجيبة، هامش الخطأ فيها أقل من 2 في الألف وليس في 100. فتوصل إلى رقم تقريبا مساوي لما قرره العلم الحديث. فهؤلاء علماؤنا، فعلينا أن نلتفت إلى تراثهم ونبتعد عن هذه الحملات المحمومة المغرضة التي تستدعي الوقوف ضدها بدلا من الانسياق معها. وشكرا جزيلا على استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.